بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، وصلاة وسلاما على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. حديثنا هذا اليوم سوف يكون عن أمر عظيم أمر الله تعالى به أنبياءه ورسله. هذا الأمر العظيم يترتب عليه قبول الأعمال وصلاحها، ويترتب عليه الفوز في الدنيا والآخرة، ألا وهو تقوى الله عز وجل. وقد سئل علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن معنى التقوى، فقال: هي الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. وقال ابن مسعود رضي الله عنه في تفسير قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، قال: أن يطاع فلا يعصى، ويذكر فلا ينسى، وأن يشكر فلا يكفر. وشكر الله عز وجل يدخل فيه جميع فعل الطاعات، ومعنى ذكر فلا ينسى ذكر العبد بقلبه لأوامر الله في حركاته وسكناته وكلماته فيمتثلها، ولنواهيه في ذلك كلها فيجتنبها. وقال الثوري رحمه الله: إنما سموا متقين لأنهم اتقوا ما لا يتقي. وقال ابن عباس رضي الله عنه: المتقون الذين يحذرون من عقوبة الله تعالى، المتقون الذين يحذرون من الله عقوبته في ترك ما يعرفون من الهدى، ويرجون رحمته في التصديق بما جاء به. وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله: ليس تقوى الله بصيام النهار ولا بقيام الليل والتخليط فيما بين ذلك، ولكن تقوى الله ترك ما حرم الله وأداء ما افترض الله، فمن رزق بعد ذلك خيرا فهو خير إلى خير. ومما يدل على أهمية التقوى أن الله سبحانه وتعالى جعل كلمة الإخلاص سماها تقوى. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. ومما يدل على أهميتها كذلك أن الله أمر بها عباده عامة وأمر بها المؤمنين خاصة، فقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ومما يدل كذلك على أهميتها أنها وصية الأنبياء لقومهم. فهذا نوح ماذا يقول؟ يقول الله تعالى: إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. وقال سبحانه وتعالى في هود: إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. وقال في صالح: إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. وقال في لوط: إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. وقال في شعيب: إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. وقال في إبراهيم: وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ومن ثمرات هذه التقوى أيها الإخوة على الفرد والجماعة، فمن أعظم الثمرات أن الله يحب المتقين. يقول سبحانه: بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
ومن ثمراتها رحمة الله تعالى في الدنيا والآخرة. قال: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. ومن ثمرات التقوى أنها سبب لعون الله ونصره وتأييده. قال الله تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ومن ثمرات التقوى أنها حصن الخائف وأمانه من كل ما يخاف ويحذر. قال الله تعالى: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. ومن ثمراتها أنها تبعث في القلب النور وتقوي بصيرته فيميز بين ما ينفعه ويضره. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. ومن ثمرات التقوى توسيع الرزق وفتح الخيرات. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن ثمراتها تفريج الكرب وتيسير الأمور. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ومن ثمراتها النصر على الأعداء والعاقبة في الأخير لمن؟ للمتقين، والمتقون هم الذين ينتفعون بالموعظة ويؤثر فيهم الذكر. ومن ثمرات التقوى أنها صفة لأولياء الله وطريق لولاية الله عز وجل. ومن ثمرات التقوى أنها من أسباب قبول العمل. وآخر ثمرة من ثمرات التقوى أن ثوابها الجنة. يقول الله تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. نسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل التقوى، وأن يغفر لي ولكم وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولمن له حق علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وشكر الله لكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.